في عنا فقر كتير هون، وعندكم وجه إنساني كتير منيح. نحن بأوقات حرجة جداً كنا، وكنتوا واقفين حدنا بكل الأوقات. نتشكركم كتير، والله يديم الجيش لإلنا، وبدون الجيش ما في وطن ولا في شيء.